عليكم حبايبكم في قناه كريمه غيتا شيوات. اليوم غندير لكم الكريب العادي والكريب ديال الجنجلان. بالنسبه للمكونات ناخذوا باسين ولا وعاء، شدوا 3 البيضات، تنديروا 3 البيضات، تنزيدوهم في الوعاء، تنحطوهم في الوعاء ومن بعد تنزيدوا 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده و30 سنتيلتر ديال الحليب 30، ومن بعد تنزيدوا 150 غرام ديال الدقيق وشويه د الملح، او تنخلطوا جميع المكونات ديالنا او تنصفيو هذا الخليط باش تلقاي الخليط يكون سائل ما فيهش الحبيبات ديال الدقيق، ومن بعد تخليه يرتاح لمده 15 دقيقه. عاد من بعد تشدي المقله كما تشوفي، تدهنيها بالزيت او الزبده، عاد من بعد تديري فيها مغرفه ديال العجينه السائله ديال لي كريب و تخليها تطيب او تطهى لمده دقيقه كل جهه كما تشوفوا. طيب الجهه الاولى كما تنقولوا تنخليوها طيب لمده دقيقه، ومن بعد تنحاولوا ناخذوا سباتول وتنقلبوها اي الجهه الثانيه، ولكن خص الجهه الاولى تكون بيان دوغي، اي تكون اللون ديالها ذهبي. وكما تشوفي ملي غنقلبوا بها يبان لك اللون ديالها تيجي. و هاد كريب جد ساهلين وسريعين واقتصاديين لاي وحده تقدر دير في المنزل ديالها. ونعاودوا نفس العمليه، ندهنوا المقله ديال الكريب بالزيت او الزبده. الثانيه وهي نديروا الكريب بالجنجلان، هو نفس الطريقه ديال الكريب العادي، اي المكونات ديال الكريب العادي. من بعد اش تنزيدوا الجنجلان 100 غرام الجنجلان او السمسم الابيض. اول حاجه تنشدوا كما العاده المقله ديال الكريب، تندهنوها بالزيت والزبده، ومن بعد تنزيدوا مغرفه ديال العجينه ديال الكريب، ومن بعد تنخليوها طيب، وميم طون تنزيدوا ليها في نفس الوقت تنزيدوا لها الجنجلان الابيض وترشوه مزيان على حسب اي واحد تيبغي. كي تيبغي الجنجلان بزاف تيديرو، كي تيبغي شويه يديرو. من بعد يمكن لك تقدري، انا عندي اليوم ابيض، يقدر اذا كان عندك الجنجلان الاسود تديريه، ولا كان عندك الجنجلان البني تديريه. وكي تنعرفوا البني الجنجلان البني هو الناس اللي تيديروا بزاف، وتخليه طيب الفطيره لمده دقيقه على كل وجه، يعني من الوجه الاول او الوجه الثاني، وتتخليها طيب حتى تولي عاوتاني يكون عندها واحد اللون ذهبي كما العاده. ومن بعد تحاولي تقلبيها ب ان سباتول ولا بشي معلقه ولا بشي فرشاه ولا سكين، غير خصكي تحاولي الا بغيتي تقلبيها مزيان باش ما تقطعلكش. وفي الاخير تنحصلوا على هاد لي كريب اللي تيجي جد ساهل وتيجي كروكون وتيجي لذيذ وسهل في التحضير، والمكونات ديالو اقتصاديين كما تشوفوا، غير البيض والسكر والحليب والدقيق. ما بقى لي نقول لكم غير بالصحه والراحه، وما تنساوش ديروا جيم في قناه كريمه غيتا شيوات الى وصفه جديده ان شاء الله، وتكون باش تكون عاوتاني حتى هي اقتصاديه، اي تكون في متناول الجميع.